السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجتمع عالم السفر، تحياتي لكم جميعا، واستنونا في فيديوهات كتير جاية إن شاء الله عن العمل في المذابح الإسلامية هنا، التجارة، المعيشة، ازاي تأجر، ده كله إن شاء الله نوفره في فيديوهات قصيرة إن شاء الله. وأحب أنوه المصريين واليمنيين، الجنسيتين دول أنا عامل لهم تخفيض جامد للحالة بتاعتهم، سواء شغل تقديم ملف للسفارة أو استقبال أو الحاجات دي كلها. فاحنا بنديك خدمة وجودة وقيمة. فانت اسعارنا مش مناسبة للجميع، يعني مش هتكون مناسبة للجميع، ولكن مع المصريين انا بعملهم تخفيض بنسبة 60-70%. تمام. فانت عارف ظروف مصر هناك، وعارف الدولار، $100 مثلا بتعمل لها 6-7 آلاف جنيه. ده رقم كبير جدا هناك، ولكن هنا في البرازيل ممكن تروح مطعم شهاسكو مفتوح فوق المتوسط بيدفع $100. تمام. فانت ما تبصلهاش بفرق العملة. تمام. فانا هنا ما بدفعش بالعملة المصرية، انا هنا بدفع آه، رسوم الحاجة بالعملة البرازيلية. تمام. الناس اللي بتدور على الأسعار الأرخص في كتير أقل مننا، ولكن اللي بيدور على الجودة بيدور على القيمة، ويدور على الالتزام، وبيدور بعد ما تدفع فلوسك لو بعت رسالة هتلاقينا. فاحنا بنبيع ثقة وخدمة وقيمة. فالناس اللي بتدور على الأرخص وعاوزين حاجة ببلاش ما تواصلوش معايا عشان بتعب نفسيا. طيب. فأنا بزعل على حالتهم يعني. فخدماتنا مش للجميع، وأسعارنا مش مناسبة للجميع. فالعموم استنونا في فيديوهات كتير جاية عن الإيجار في البرازيل، زائد الشغل، وازاي تبحث عن شغل، وايه المواقع الحكومية اللي هتوفر لك شغل، والإيجارات والاستثمار العقاري. عندنا شركات موثوق فيها هنا في البرازيل. إن شاء الله هتبقى في سلاسل فيديوهات عامة تخص البرازيل والمعيشة والمهاجرين الجدد. ودعواتكم إن شاء الله تبقى دعوة خير وسبت جيد للجميع. والسلام عليكم.